رفيق الحريري معجون بنفسي بقلبي بحياتي كلها. 30 عاما من الحب سلبت من سيد الحريري معجون بنفسي بقلبي بحياتي كلها. 30 عاما من الحب سلبت من سيدة الحزن والأمل يوم رحل الحبيب من دون وداع. يا حبيب الروح لم يكونا يوما ثنائيا عاديا، فحبهما الأسطوري حلم لا ينتهي. ورفيق لأنه بحب أذكر اسمه لأني اشتقت له. للمرة الأولى السيدة نازك الحريري تروي قصة العمر. رفيق ونازك، من اللقاء إلى الفراق، في حلقة خاصة من وراء الوجوه مع ريكاردو كرم تحت عنوان رفيق العمر، في الأوقات التالية على شاشة المستقبل.